المشهد اللي شفتوه ده مش مجرد فانتازيا، دي الحقيقة اللي بنحاول نهرب منها كل يوم. العالم مش بس بيغلي، العالم بيرقص رقصته الأخيرة. منورنا يا بروفيسير. الناس بتسمع اسمك وبتربطه بتوقعات مرعبة للمستقبل، زي توقعك لحرب إيران وأمريكا من أكتر من سنة. إزاي بتقدر تعمل كده؟ أنا مجرد قارئ للتاريخ بحاول أفهم الأنماط اللي بتتكرر عشان أعرف أحلل وأربط الأحداث ببعض، واللعبة واضحة. طب إيه هي نظرية الألعاب اللي بتعتمد على توقعك للقرارات؟ وليه بتقول إن ممكن الكل يطلع خسران في الآخر بيها؟ تخيل تاجرين بيبيعوا نفس المنتج وقرروا ينزلوا الأسعار مع بعض. كل واحد فاكر إنه كده شاطر وبيقول كده أضمن المكسب، بس في الحقيقة الاتنين بيخسروا. ونفهم من المثال إنك مش لوحدك في اللعبة، كل واحد بيفكر زيك وعايز يكسب. فنظرية الألعاب ببساطة هي التفكير في أفضل قرار بناء على توقعك لقرارات الآخرين. وإنت من خلال توقعك لقرارات الآخرين ونظرية الألعاب بدأت تتحدث عن النظام العالمي الجديد ومبدأ مونرو أمريكا هتستخدمه للسيطرة على العالم. يعني إيه الكلام ده؟ أولاً، مبدأ مونرو هو سياسة أمريكية قديمة، وكان هدفها السيطرة على أمريكا الشمالية، وبدأت ترجع لمبدأ مونرو. والدليل على كده السيطرة على فنزويلا وتهديدات لكندا وكوبا وتصريح وزير الحرب الأمريكي بخريطة أمريكا الشمالية الكبرى في وقت توقيت الحرب مع إيران توقيت غريب، صح؟ تعالوا نفترض افتراضية أن أمريكا قررت غزو إيران على الأرض. طبعا حرب صعبة لأن إيران طبيعة جبلية، فهي حرب تقريبا خسرانة. فمن الطبيعي تشوفوا غباء، صح؟ لأن إيران مستعدة للحرب وهتكون حرب عصابات عشان الطبيعة الجبلية، فحرب خسرانة وكمان خسائر اقتصادية كبيرة. لا، تعالى نلعب نظرية الألعاب. ماذا لو كانت أمريكا عايزة تخسر؟ عايزة يحصل انهيار للدولار، وتقريبا متأكدة أنها حرب خسرانة. وهنا ممكن تكون الخطة العبقرية، وهي تحويل مركز قوة العالم من الشرق الأوسط إلى أمريكا الشمالية، وأمريكا هتستفاد على المدى الطويل من خساراتها للحرب. طب إزاي؟ لأن الشرق الأوسط مش بس بترول، ده فوسفات وأمونيوم وهيليوم. يعني الغذاء والطاقة والذكاء الاصطناعي هيفصلوا عن العالم كله لو مضيق هرمز اتقفل والحرب حصلت. دول كتير هتتأثر زي أوروبا والصين واليابان في الغذاء، الطاقة والذكاء الاصطناعي. عندك حق. طب استفادة أمريكا فين؟ وعشان نعرف استفادة أمريكا هنفترض انهيار الشرق الأوسط. وقتها العالم محتاج طاقة، وهي موجودة في كندا وفنزويلا، أكبر احتياطات نفط، وبعديهم روسيا. وهنا ممكن نعرف سبب الحرب والخطة للسيطرة على العالم وخريطة أمريكا الشمالية. انت عايز تقول ان امريكا عارفه انها هتخسر، بس سبب دخولها هو تدمير الخليج وايران، وبكده العالم كله يلجأ لامريكا الشماليه، وقتها هيتم السيطره عليها. لحظه واحده، طب ايه علاقه كمان الذكاء الاصطناعي بالطاقه؟ العلاقه في الهيليوم والكبريت، دي المكونات الاساسيه لصناعه اشباه الموصلات. لو الغاز انقطع من الخليج، المصانع في تايوان والصين كوريا الجنوبيه هتوقف. والاخطر هو الامونيا والفوسفات، دي روح الاسمده. لما تقفل المضيق انت مش بس بتقطع النور عن اوروبا، انت بتقطع الاكل عن الهند وشرق اسيا بالكامل. يعني من وجهه نظرك ان امريكا دخلت الحرب عشان تخلى فنزويلا وكندا الملجأ الوحيد للطاقه بالنسبه لاوروبا وشرق اسيا وللعالم. بالظبط، امريكا سيطرت على فنزويلا في يناير وبتهدد كندا اللي عندهم اكبر احتياطي نفط في العالم، فاوروبا واستراليا وشرق اسيا هيكونوا زباين عند امريكا لتوفير الطاقه. لسه في تفاصيل اخطر، ازاي الميه هتتحول لعمله اغلى من الدولار، وازاي امريكا هتخلص من ديونها، والاهم الخطه دي امريكا جابتها منين اصلا. انتظروا الجزء الثاني.